أستراليا القارة البلد. في إطار برنامج تموله الحكومة الأسترالية، صيادون وقناصون عبر مروحيات وسيارات رباعية الدفع يجوبون البراري لتنفيذ أكبر عملية إعدام جماعية للإبل على الكوكب. تحت ذريعة ما أسموه استجابة عاجلة للتهديدات التي يمثلها ارتفاع عدد الإبل البرية المتوحشة الذي يقارب 2,000,000 وسط انتشار الجفاف. فكيف تسنى أن يأتي إلى البراري الأسترالية هذا العدد الضخم من حيوان الإبل الذي لا يعود أصله إليها؟ فقبل أن نباشر في مقطعنا هذا، لا تنسوا أن تدعمونا بإعجاب ومشاركة مقاطعنا مع أصدقائكم لمزيد من العطاء إن شاء الله. في عام 1770 أبحر القبطان والمستكشف الإنجليزي جيمس كوك في رحلة في المحيط الهادي ليقوم في طريقها باكتشاف الساحل الشرقي لأستراليا، ورسم خريطة هذا الساحل الشرقي وأسماه جنوب ويلز الجديد. وكان أول استحواذ رسمي كامل على أستراليا من قبل البريطانيين في 26 من كانون الثاني يناير 1788، غير أن السكان الأصليين لأستراليا هم الأبورجيون. وتشير المصادر أن تاريخ وصول الشعوب الأولى إلى هذه القارة والجزر المجاورة لها لا يزال محل جدل بين الباحثين. واعتبارا من أواخر العقد الأول من القرن الثامن عشر، أي حينما استوطنت مجموعة من البريطانيين مناطق ساحلية في أستراليا، أوجبت طبيعة التفكير الاستعماري في ذلك الوقت النظر إلى الفهم الأعمق والاستكشاف الأوسع لهذه المساحة الشاسعة من اليابسة كضرورة حتمية. فالسكان الأصليون عاشوا في تلك البراري لعشرات الآلاف من السنوات، وتمكنوا من التكيف معها والبقاء على قيد الحياة فيها والنجاة من مخاطرها والتعرف على ملامح أراضيها دون استقدام أي من الحيوانات الدخيلة للاستعانة بها. عكس ذلك، فالأوروبيين الوافدين حديثاً رأوا أن تغطية هذه المساحة الفسيحة للغاية لهذه القارة تتطلب الاستعانة إلى جانب الأحصنة وعجول الثيران إلى حيوانات يكون بمقدورها أن تظل بكامل قوتها وهي عطشة خلال فترات الترحال الطويلة. وكان البديل والاختيار واضحاً، وهو الإبل. ففي الفترة بين عامي 1870 و 1920 تم استيراد قرابة 20,000 جمل إلى أستراليا من شبه الجزيرة العربية والهند وأفغانستان. وجلب مع هذه الإبل ما لا يقل عن 2,000 راع وجمال من تلك المناطق نفسها. وكانت هذه الإبل وحيدة السنام على الأغلب، ولا يزيد وزن الواحد منها عن نصف طن، وكانت ملائمة على نحو مثالي للمناخ في المناطق الداخلية من أستراليا. فقد كان بمقدور هذه الإبل القيام برحلات تستمر لأسابيع دون مياه
كما كان لديها القوة والقدرة على التحمل لاجتياز هذه التضاريس الشاسعة والمعرضة بشدة لحرارة شمس ضارية، وعلى ظهورها ركابها وحمولتها كذلك. وقد كان التأثير الذي أحدثته هذه الإبل ورعاتها كبيرا على مدار عقود من الزمن. ففي كتاب جمال أستراليا المسلمون تقول آني كيني: إنه كان لهؤلاء الأشخاص إسهامات ثقافية واقتصادية مهمة في المجتمع الأسترالي، برغم أنهم لم يلقوا اعترافا كافيا من جانب المكونات الرئيسية لهذا المجتمع. فرغم ذلك، ووفقا للمقولة دوام الحال من المحال، فقد اندثرت مسألة استخدام الإبل كوسيلة للتنقل وحمل المؤن والبضائع بحلول ثلاثينيات القرن الماضي. فاختراع محرك الاحتراق الداخلي واستخدام وسائل نقل تعمل بالمحركات باتا يعني أنه لم يعد هناك من حاجة تقريبا للاستعانة بالجمال. فلم يكن هناك من مجال لمقارنة هذه الإبل بالسيارات التي تستخدم لنقل البضائع، مهما ظلت تلك الحيوانات قادرة على تحمل المشاق والصعاب. وتبعا لذلك أطلق سراح الآلاف من الإبل لترعى في البرية، وهي بيئة نمت فيها هذه الحيوانات وازدهرت بالطبع. وبعد مضي 9 عقود على ذلك، تزايد أعداد تلك الحيوانات بمعدلات كبيرة للغاية، ليقترب عددها في يومنا هذا من 2,000,000، حيث تشغل مساحة قدرها 3 مليون كيلومتر مربع من أراضي أستراليا. فأستراليا اليوم أصبحت تعاني من وجود هذا الكم الهائل من الإبل، فرغم أنها حيوانات لطيفة وتتسم بطابع كسول، إلى أن سكان التجمعات السكنية الموجودة في البراري الأسترالية يشكون منها لتحطيمها الأنابيب والمواسر الخاصة بهم وشرب مياه المناطق المنخفضة حتى تجف تماما. فبناء على احتياجات الجمل الواحد، فإنه قادر على شرب ما يصل إلى 114 لترا من الماء في غضون 10 دقائق فقط. كما كان لهذه الجمال أثرا عميقا على الحياة البرية في أستراليا، إذ جعلت أراضي الرعي التقليدية هناك خاوية على عروشها من الحشائش والأعشاب. ومن حيث تأثيرها على المناخ، فالجمل الواحد يبعث 45 كيلوغراما من غاز الميثان سنويا، وطنا واحدا من ثاني أكسيد الكربون. وعلى سبيل المقارنة، فمليون رأس من الإبل الأسترالية يبعث من الكربون مثلما تبعثه 300,000 سيارة، دون نسيان أن عدد هذه الإبل يتضاعف من 9 إلى 12 سنة. فوفقا لهذه المعطيات والآثار، لجأت السلطات الأسترالية إلى إجراءات قاسية لتقليص عدد هذه الإبل، بحيث تقدم 75 دولارا أستراليا من أجل جمل مقتول. ففي أواخر عام 2013 أفادت تقارير بأنه جرى التخلص من قرابة 160 ألفا منها منذ عام 2009 رميا بالرصاص. وقوبل قرار مجزرة الإبل هذا بموجة عارمة من الانتقادات التي رأت أن هذه الحيوانات لا ذنب لها، وألقي باللوم على الحكومة الأسترالية. وظهرت محاولات لتحويل العدد الكبير من الجمال هذا إلى نعمة لا نقمة، إلا أن مخطط إعدام وقتل هذه الإبل لا يزال في إطار برنامج الحكومة الأسترالية،
التي تقتل منها عشرات الآلاف كل سنة.